أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا قاضي الحاجات يا الله يا رحمن يا ولي الحسنات يا الله يا رحمن يا رافع الدرجات يا الله يا رحمن يا راحم العبرات يا الله يا رحمن يا منزل البركات يا الله يا رحمن يا مقيل العثرات يا الله يا رحمن يا سامع الأصوات يا الله يا رحمن يا مجيب الدعوات حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير يا الله يا رحمن يا قاضي الحاجات يا الله يا رحمن يا ولي الحسنات يا الله يا رحمن يا رافع الدرجات يا الله يا رحمن يا راحم العبرات يا الله يا رحمن يا منزل البركات يا الله يا رحمن يا مقيل العثرات يا الله يا رحمن يا سامع الأصوات يا الله يا رحمن يا مجيب الدعوات حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه
ومداد كلماته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. يا الله يا رحمن يا قاضي الحاجات يا الله يا رحمن يا ولي الحسنات يا الله يا رحمن يا رافع الدرجات يا الله يا رحمن يا راحم العبرات يا الله يا رحمن يا منزل البركات يا الله يا رحمن يا مقيل العثرات يا الله يا رحمن يا سامع الأصوات يا الله يا رحمن يا مجيب الدعوات. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. يا الله يا رحمن يا قاضي الحاجات يا الله يا رحمن يا ولي الحسنات يا الله يا رحمن يا رافع الدرجات يا الله يا رحمن يا راحم العبرات يا الله يا رحمن يا منزل البركات يا الله يا رحمن يا مقيل العثرات
يا الله يا رحمن يا سامع الأصوات يا الله يا رحمن يا مجيب الدعوات حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير يا الله يا رحمن يا قاضي الحاجات يا الله يا رحمن يا ولي الحسنات يا الله يا رحمن يا رافع الدرجات يا الله يا رحمن يا راحم العبرات يا الله يا رحمن يا منزل البركات يا الله يا رحمن يا مقيل العثرات يا الله يا رحمن يا سامع الأصوات يا الله يا رحمن يا مجيب الدعوات حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له
له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. يا الله يا رحمن يا قاضي الحاجات، يا الله يا رحمن يا ولي الحسنات، يا الله يا رحمن يا رافع الدرجات، يا الله يا رحمن يا راحم العبرات، يا الله يا رحمن يا منزل البركات، يا الله يا رحمن يا مقيل العثرات، يا الله يا رحمن يا سامع الأصوات، يا الله يا رحمن يا مجيب الدعوات. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.